محافظات عراقية عطلت الدوام بشكل رسمي ليوم غد الثلاثاء المصادف 27/12/2022 بمناسبة ذكرى استشهاد فاطمة الزهراء عليها السلام. طبعا لحد الآن فقط 7 محافظات راح نذكرهن لكم، اللي هن محافظة المثنى ومحافظة بابل ومحافظة النجف الأشرف ومحافظة ذي قار ومحافظة واسط ومحافظة الديوانية ومحافظة كربلاء المقدسة. هذن المحافظات ال7 بشكل رسمي عن طريق المحافظين عطلوا الدوام ليوم غد الثلاثاء المصادف 27/12/2022. ممكن بعد بعض المحافظات راح تعطل الدوام حسب الذكرى السنوية، يعني دائما اكو محافظات بعد تعطل الدوام، فاحنا متابعين لكم هذا الموضوع، واكيد اي محافظة جديدة راح تعلن عن تعطيل الدوام راح ننزلها لكم ان شاء الله، وما راح نقصر عنكم باي معلومة سواء على قناتنا على التليجرام خاصة، لان راح ننزل لكم الاخبار بيها اول باول، لحظة بلحظة راح تلقون الاخبار، وباقي مواقع التواصل الاجتماعي الخاصة بقنواتنا.